المقطع اللي بتشوفونه بعد شوي صورته قبل فترة وما هو آخر مقطع صورته. لاحظت في المقطع مشكلة ما انتبهت لها لو أنا أسوي إديت على الفيديو، وهو إنه كل ما التفت على السبورة الصوت ينخفض بمستويات مرة عالية. أعتذر عن هذه المشكلة بإذن الله إنه هذا الشيء ما يأثر على مشاهدتك الفيديو. مرة ثانية المهم هو الفائدة، وبإذن الله قريبا راح أشتغل على هذه الإشكالية. صارت تغييرات مرة كثير في الفترة اللي غبت فيها عن القناة، راح أتكلم عنها واحدة ورا الثانية بإذن الله في الفيديوهات الجاية. أما الآن أترككم مع المقطع، مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله. الهبوط الآلي مصطلح أكيد مر عليك في عالم الطيران، ممكن تكون سألت نفسك إيش فائدته وليش أساسا موجود. في هذا المقطع راح نتكلم عن هذا الموضوع بشكل جدا مبسط وبشكل مختصر. الهبوط الآلي مهم جدا في حال كانت الأجواء الخارجية سيئة، مجال الرؤية ما كان يسمح للطيار إنه يشوف خارج الطائرة، فلما تكون في الجو وما عندك رؤية خارجية أنت عالق في الجو. فكأحد الحلول لهذه المشكلة تم إيجاد الهبوط الآلي أو ILS Instrument Landing System. ال ILS هو عبارة عن نظام يخلي الطيارة بشكل آلي تعرف موقعها بالنسبة للمدرج، وأيضا تمكن الطيار من أنها تعرف هل ارتفاعها بالنسبة إلى بعدها عن المطار مناسب أو عالي أو منخفض. معلومات الإزاحة الأفقية مع الارتفاع العمودي بالنسبة للمسافة كلهم يشتغلون يدا بيد، بحيث أنهم يعطون الطيار الآلي فكرة عما إذا كانت الطيارة بمكان وموقع آمن تقدر أنها تباشر الأبروتش أو الاقتراب فيه. خلونا الآن نروح للسبورة ونشوف مع بعض المكونات هذه. زي ما نشوف الآن عندنا ثلاثة أقسام في السبورة. القسم الأول يتكلم عن لوكالايزر، وهذا الجهاز هو اللي يمكن الطيارة انها تعرف مكانها بشكل افقي عشان يساعد الطيار الآلي انه يخلي نفسه موازي للمدرج عن بعد. زي ما نشوف هنا اللوكالايزر شكله بالخرائط يكون مثل الريشة، تخلي الطيار الآلي يتوجه الى منتصف اللوكالايزر وبعده يباشر الاقتراب للمطار. فببساطة اللوكالايزر هو الخاص بالارشاد الافقي. بعده عندنا الجلايد سلوب. طيب زي ما تكلمنا عندنا الان ارشاد افقي، والان عندنا الارشاد العمودي اللي يخلي الطيارة تعرف هل ارتفاعها بالنسبة لمسافتها من المدرج كويسه او لا. زي ما نشوف الجلايد سلوب هنا، والطياره قاعده تقرب راح تمر في اكثر من نقطه، منطقه الاوتر ماركر او النقطه الخارجيه، واثناء الاقتراب راح تمر في المنطقه الوسطيه وبعدها المنطقه الداخليه. النقاط هذه تساعد الطيار انه يعرف مكانه بالضبط من المدرج، فلما يشوف هذه النقاط يقارنها بورقه الابروتش او ورقه الاقتراب ويشوف هل المسافه هذه ارتفاعه موافق لها او اقل منها او اعلى، لانه يكون في خرائط الاقتراب ارتفاعات معينه على كل مسافة معينة من المدرج، فيقارن ارتفاعه هل أنا مع الارتفاع هذا بالمسافة الفلانية أو لا. في حال كانت لا يحاول إنه يقترب من الارتفاع المطلوب، وإذا ما كان هذا الشيء ممكن بشكل آمن ينفذ شيء اسمه ميست أبروتش أو الهبوط الملغي، ويحاول مرة ثانية يلف حول المطار ويهبط مرة ثانية، وهو يكمل راح يوصل للميدل ماركر نفس ما قلنا تساعده يعرف مكانه ويقارن. كذلك الانر ماركر، وفي المنطقة هذه الانر ماركر أو العلامة الداخلية اللي هي أقرب شيء تكون للمدرج، في حال تم إلغاء الهبوط فيه ارشادات معينه في الابروتش شارتس او اوراق الاقتراب ترشد الطيار بالضبط كيف يتصرف في حال الغي الهبوط. الطيار يمشي مع هذه الارشادات الين ما يتم التصريح له من قبل البرج انه يعاود المحاوله مره ثانيه. بداخل الطياره عدادات ترشد الطيار انه يعرف هل ارتفاعه او مكانه افقيا من المدرج متوافق مع الاشاره اللي قاعد يعطيها المدرج للطيار او لا. في الحاله هذه زي ما نشوف في الرسمه هذه، هذا الجهاز عباره عن الاو بي اس او الاومني بيرنج سيلكتور، يساعد الطيار انه يتعرف هل هو مسوي لاين اب او متوازي مع المدرج او على يمينه شوي او على اليسار، وكذلك يعطيه معلومه عن الارتفاع حقه. فزي ما نشوف بالرسمه هذه عندنا الان عمودين، العمودي يرشد الطيار اذا كان على اليسار متوافق مع المدرج او على اليمين. في الحاله هذه نشوف ان العمود رايح لليسار، فكانه يقول للطيار لف يسار شويه عشان يقرب العمود هذا الى المنتصف وبعدها كمل على الاتجاه الاصلي حقه. عندنا العمود اللي جاي بالافقي هذا رايح لفوق شويه زي ما تشوفون، ما هو في النص، هذا معناته انه الطيار تحت المنطقه اللي المفروض يكون فيها، فهذا يقول للطيار اطلع فوق لحد ما يكون العمود الافقي هذا بالمنتصف. فاذا كانت الاعمده الافقيه والعموديه تشكل زائد، هذا معناته الطيار متوافق مع اجراءات الاقتراب بالشكل العمودي وبالشكل الافقي، ارتفاعه مضبوط وايضا الازاحه ممتازه بالنسبه للمدرج، فيستمر على هذا الاسلوب الين الهبوط. هذا ببساطه طريقه عمل الهبوط الآلي. اتمنى المقطع افادكم كان مختصر، ما بغيت اني اتعمق في التفاصيل حقته. اشوفكم باذن الله في المقطع القادم، وبالتوفيق جميعا، مع السلامه.